عليكم. اليوم إن شاء الله غادي نقترح معاكم وصفات جديدة وسهلة في التحضير. خليكم معنا. المقادير ديالنا غنبداو بلي شوصون. عندي هنايا 500 غرام ديال الدقيق، عندي شويه ديال الملحه، وعندي نص كاس ديال زيت الزيتون، عندي معلقه كبيره ديال السكر ممكن الاستغناء عليها، عندي ساشي ديال خميره الحلوى، وعندي معلقه كبيره ديال خميره ديال العجين، خميره الخبز. وغادي نضيف دانون بيرلي او دانون بالسوس اللي متوفر عندك، نخلط الخليط مزيان، تيتجانسو ديال العناصر، تيتخلط كلشي، ومن بعد نبدا نجمع العجين ديالي. العجين ديالي بكاس من الماء، الماء عادي تاع روبيني، ماشي بالضروري انه يكون ماء دافي، وغادي نبقاو نعجنو حتى نحصلوا على عجينه خفيفه، ما تكونش خفيفه بزاف وما تكونش ثقيله بزاف، العجينه اللي نقدروا اننا نتحكموا فيها في الخدمه ديالنا. كما كتشوفوا انا جمعت العجينه ديالي بحال هكا خصها تكون، وغنخلوها دابا نخبيوها بابي سوفر ونخلوها ترتاح بما نوجدوا الحشو ديالنا. هنا غادي ندير البصله، دي جوج بصلات شحاتهم مع الزيت وشويه ديال الملحه، وغادي نبقى نحرك فيها حتى تذوب لي البصله ديالي وطيب. من بعد ما تحرت لي البصله غادي نضيف التوابل، عندي بزار، عندي خرقوم، عندي طبزيره ديال الدجاج، وغادي نبقى نحرك مزيان. لي البصله غادي نضيف خيزو محكوك وكوجيت محكوكه على هذا الشكل، وغادي نبقاو تنحركو مزيان
هاكا حتى تدخل لينا التوابل ديالنا، بما خليت الحشوة ديالي طيب، غادي نرجع العجينة ديالي. هذا ما خمات، خرجت منها الهواء ديال الخميرة، ودابا غادي نخدم بها. هادي غادي ندلك العجينة، ندلك نورقها مزيان حتى تنقق العجينة. بعد ما طلقت العجينة ديالي، دابا غادي نقطعها دوائر بالجبانية، حيت انا باغيه لي شوستون كبار. نتوما تقطعوهم على القياس اللي بغيتو. انا جاتني جبانية حساب قياس لو شوستون اللي بغيت. غادي نبقى نقطع حتى نكمل العجين ديالي. بعد ما كملت قطع، دابا غادي نوزع الحشو ديالي الدوائر حتى نوزعهم كاملين. دابا غادي ندير شويه ديال الفرماج محكوك، درتو فوق الحشوه.
دابا غادي نبدا نطوي لي شوصون ديالي، غنسدهم مزيان باش ما تحلش ليا مع الفران، غنسدوهم مزيان بحال هاد الشكل، وغنوركو عليهم بالاصابع ديالنا باش ما يتحلوش مع الطياب. وانا غنوريكم واحد الشكل، واحد الضفيرات تجي زوينه لي شوصون. بعد ما سديت لي شوصون ديالي كاملين اطراف، دابا غادي نبدا نضفر لي شوصون على هاد الطريقه. كنتني بالصباع الكبير وتنبقى نورك بحال هاد الشكل، كنبقى على هكا حتى تنكمل الطوا ديال لي شوصون ديالي، وكتجي بحال شكل لوايه او ضفيره، وكنضغطو عليها مزيان حتى كيتسدو الاطراف ديالنا، وكتكون على هاد الشكل. وغادي نعاود المره الثانيه كما كتشوفوا، كنجبد الطرف الاول كنجبدو مزيان ونضغط بالصبع الكبير، وكنضغط على العجين ديالي مزيان باش ما تحلش، وكنبقى نلوي على هاد الطريقه حتى كنكمل الشوصون. وهكا كنكملهم كاملين حتى كنكمل لي شوصون ديالي كاملين. من بعد ما كملتهم هما شوفوا كيفاش كيجوا. دابا غادي ناخذ صفه ديال البيضه وشويه ديال الهريسه، وغادي نبقى ندهن لي شوصون، وغنزينهم بجنجلان او خشخاش او سمسم على حسب اللي متوفر عندكم، وندخلوهم الفران. انا ديجا مسخنه الفران على 180 درجه، غادي ندخلهم يطيبوا لتحت، ومن بعد نشعل لهم الفوق باش ياخذوا اللون ديالهم والشكل اللي كيبغيتو. غنحضر معاكم كريب مالح تيجي زوين بزاف. عندي شويه د الملحه، وضفت 2 بيضات و2 فرماجات مثلثين،
وغادي نضيف 2 معالق كبار معمريش من الزبدة، وغادي نضيف المعلقة الثانية وغادي ناخد 2 كيسان ديال الدقيق. تقدري ديري كاس ديال العنبة، انا ما درتش الكاس ديال العنبة، درتي كاس صغير. 2 كيسان كاس ديال الحليب، وراني طحنت الخليط ديالي. دابا غادي نخليه يرتاح واحد 15 دقيقة بعد ما غادي نوجد الحشو ديالي، وغنخليها ترتاح مزيان حتى نوجد الحشو ديالي ونرجع لها. عندي البصله وشويه د الملحه وشويه ديال الزيت، وغنشحر البصله ديالي حتى تذوب. نحرك فيها على هاد الشكل حتى تذوب ليا البصله ديالي. غادي نضيف التوابل. عندي بصله، عندي بزار، عندي معلقه ديال شويه ديال الكمون، شويه ديال الخرقوم، من الفلفل الحار، كينجبير، خلط كلشي مزيان. تحرات ليا البصله وطابت. دابا غادي نضيف العدن وغادي نبقى نحرك حتى يطيب ليا العدن ديالي شحال مع البصله.
الطاب غادي نضيف معلقة ديال الهريسة، شوية ديال الفرماج، وغادي نبقى نحرك حتى ينشف ليا من الماء. وشوية ديال الزيتون مقطع، زيتون اخضر، غنخليه حشوة تبرد وغادي نمشي نطيب الكريب ديالي. هنا عندي مقلة ثقيلة غادي نطيبهم على عافية مهيلة تيطيبوا على خاطرهم ما نجهدوش لهم البوطة. ويطيبوا ونقلبوا الكريب ديالنا. هانتوما كما كتشوفوا كيطلعوا الفقاعات بحال الشكل ديال البغاير، وكنقلبوا الكريب ديالنا كنتلقاوه تحمر من التحت بحال هذا الشكل. كنبقاو نضغطوا عليه هكا بشويه، ما غنخليهمش يطيبوا بزاف حيت غادي نعاودو تاني نطيبوهم من بعد فاش غنعمروهم بالحشوه. غنبقاو نديرو لهم بحال هكا حتى يطيبوا، نديرو نص طيبه. خصهم يطيبوا، ما خصهمش يطيبوا بزاف. ودابا غادي بعد ما كملنا الكريب ديالنا في الطياب، دابا غادي نعمرهم. الجهه اللي تحمرات هي اللي غادي نديرو فيها الحشوه، والجهه اللي مازال ما طابتش هي اللي غادي نديروها الفوق، وغنشكلهم بحال شكل المسمن. وغادي نطويهم ونحطوهم في المقله فين طيبناهم باش نعاودو نحمروهم تاني من الفوق. وغادي نبقاو بحال هذا الشكل حتى نكملو الكريب ديالنا.
كما كملتهم في الطويان. دابا غادي نحموهم على هاد الجهه حتى يتحمروا مزيان، ونبداو نقلبوهم تيشدو اللون ديالهم اللي بغينا، تيجيو زوينين وخفاف. انا جبت لكم مواصفات خفيفه وسهله في التحضير، تقدري توجديها في اي وقت بغيتي، ما يحتاج حتى مجهود او تعب. تقدري توجديها في رمشتين. هكا كما كتشوفوا غادي نبداو نقلبو حتى كنشدو اللون ديال الكريب اللي بغينا، ومن بعد غادي نحيدوهم ونديرو لهم فرماج محكوك او اللي بغيتو. تقدروا تزينوا من الفوق، انا درت فرماج محكوك، وانتوما على حسب اللي متوفر عندكم الاختيار ديالكم. غادي نبقاو نقلبو ما نخليهمش يتحرقوا حتى نكملوهم كاملين. هنا غادي نحضر معكم واحد التحليه اللي كتجي زوينه بزاف. هنا غناخد الكؤوس ديالي، غادي كما كتشوفوا انا نهمش بسكوي ديالي اوريو او اي بسكوي ديال الشوكولات. هذا ما فيهش الكريمه، عادي بحال اي بسكوي. وكان نوزعوه في الكؤوس ديالي بحال هذا الشكل حتى كنوزعوه كاملين. هنا عندي نص لتر ديال الحليب، غادي نوجدو الكريمه اللي غادي نضيفو في الكؤوس ديالنا. عندي هنايا 3 المعالق حتى ل 4 المعالق ديال كريم باتيسري، وعندي هنا 2 ساشيات ديال كاكاو المر، نضيف 2. وغادي نبدا نحرك مزيان بهذا الشكل، تنحركو مزيان. ومن بعد غنحطو فوق البوطه حتى يعقد لي الخليط، غنحصل على كريمه كيف بغيت. ثم بعد ما حركت انا درتو فوق البوطه وشعلت ليه عافيه مهيله مع التحريك، وكنبقاو نحركو بحال هذا الشكل حتى يعقد ليا الخليط باش ما يلصقش ليا الخليط ديالي. وغادي نبقى نحرك حتى كنحصل على كريمه عاقده.
بعد ما قادت لي الخليط غادي نضيفو غنكبوه في واحد الاناء اخر، وغادي نبدا نحرك فيه مزيان حتى يبرد. دابا غادي نطرب الخليط ديالي مزيان حتى يبرد. نتوما كما كتشوفوا باش ما تنوضش لي ديك القشره من الفوق غادي نبقى نحركو بالباطور حتى يبرد ليا، ومن بعد غادي نضيف كريم شونتيي، حيت كريم شونتيي كتكون بارده ما خصهاش نضيفها على الكريم سخونه. داكشي علاش بقيت كنطرب في الكريمه هو الاول، عاد ضفت عليها الكريم شونتيي وبقيت كنحرك بحال هكا حتى يطلع ليا الخليط مع الكريم شونتيي، ومن بعد نفرغو في الكؤوس. بعد ما خلطت الكريمه ديالي غادي نوزعها على الكؤوس كما كتشوفوا. دابا بعد ما كملت الكريمه غادي ندخلها الثلاجه حتى تبرد وتشد في راسها، ومن بعد غنزينها بكريم شونتيي النهائي ديال